القبر فيه نعيم دائم، القبر فيه جحيم دائم، القبر فيه سؤال الملكين، القبر فيه إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. ما الذي تقول يا شيخ؟ هناك بعض العلماء ممن ينتسبون إلى العلم يقولون بأن القبر ليس فيه نعيم ولا جحيم. ما هذا؟ وإن كان قولهم صحيح فما بال القرآن قد اكتظ بالآيات التي تدل على عذاب القبر؟ حبيبي في الله، أبين لك هل في القبر نعيم وجحيم أم أن كلامهم صحيح. نسأل الله تعالى أن يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة، فابقوا معنا وجزاكم الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فعذاب القبر ونعيمه ثابتان بنصوص الكتاب والسنة، ويجب الإيمان بهما ويلحقان الروح والبدن معا، وقد نقل على ذلك اتفاق أهل السنة وإجماعهم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: بل العذاب والنعيم على النفس والبدن جميعا، مش على النفس فقط، على النفس والبدن. باتفاق أهل السنة والجماعة تنعم النفس وتعذب منفردة عن البدن، وتعذب متصلة بالبدن، والبدن متصل بها، فيكون النعيم والعذاب عليهما في الحال مجتمعين، كما يكون للروح أيضا منفردة عن البدن. وإثبات الثواب والعقاب في البرزخ ما بين الموت إلى يوم القيامة، هذا قول السلف قاطبة، وأهل السنة قاطبة، وإنما أنكر ذلك في البرزخ قليل من أهل الأهواء والبدع. يبقى العذاب في القبر يا إخوة ثابت على النفس وعلى البدن، الاثنين مع بعض. والأدلة إن أردتها كثيرة على ثبوت عذاب القبر ونعيمه، منها ما في الصحيحين ومسند أحمد وأبي داود والنسائي من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا وضع العبد في قبره وتولى عنه أصحابه حتى إنه يسمع قرع نعالهم، أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان له: ما كنت تقول في الرجل؟ هذا الرجل يقصد محمدا صلى الله عليه وسلم. فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبد الله ورسوله، فيقال: انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا في الجنة، فيراهما، يعني يشوف مقعده في النار ويرى مقعده في الجنة. ثم يفسح له في قبره 70 ذراعا ويملأ عليه خضرا إلى يوم يبعثون. وأما الكافر أو المنافق فيقال له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: لا أدري، كنت أقول ما يقول الناس. فيقال له: لا دريت ولا تليت. ثم يضرب بمطارق من حديد ضربة بين أذنيه، فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين، ويضيق عليه قبره حتى تختلف أضلاعه. هذه أدلة ثابتة صحيحة عن ثبوت عذاب القبر الذي يقع على النفس والبدن. فقوله صلى الله عليه وسلم: يسمع قرع نعالهم فيقعدانه، وقوله ضربة بين أذنيه، وقوله فيصيح صيحة، وقوله حتى تختلف أضلاعه، كل ذلك دليل واضح على شمول الأمر للروح والجسد معا. وقد روى الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بسند حسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قبر الميت أتاه ملكان أسودان أزرقان، يقال لأحدهما المنكر وللآخر النكير، فيقولان: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: ما كان يقول
هو عبد الله ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، فيقولان له قد كنا نعلم أنك تقول، يعني في الدنيا كنت دايما بتقولها وتعمل بها. ثم يفسح له في قبره 70 ذراعا في 70، ثم ينور له فيه، ثم يقال نم، يعني نام، فيقول أرجع إلى أهلي فأخبرهم، فيقولان نم كنومة العروس الذي لا يوقظه إلا أحب أهله إليه، حتى يبعثه الله من مضجعه ذلك، وإن كان منافقا. قال سمعت الناس يقولون قولا فقلت مثله لا أدري، فيقولان قد كنا نعلم أنك تقول ذلك، فيقال للأرض التئمي عليه، يعني ضم عليه، فتلتئم عليه فتختلف أضلاعه، فلا يزال فيها معذبا حتى يبعثه الله من مضجعه ذلك. فقوله فتلتئم عليه فتختلف أضلاعه صريح في هذا وشاهد في الباب. وعند أحمد رضي الله عنه من حديث عائشة رضي الله عنها بسند حسن: فإذا كان الرجل الصالح أجلس في قبره غير فزع، ما يبقاش مفزوع، يعني هو يجلسوه الملائكة في قبره غير فزع. وإذا كان الرجل السوء أجلس في قبره فزعا، يبقى مرجوف كده وخايف ومرعوب. وفي حديث البراء بن عازب الطويل الذي رواه أحمد وأبو داود وابن خزيمة والحاكم وغيرهم بسند صحيح، وأوله: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة بيض الوجوه، وفيه يحملونها الروح، يعني في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط، ويصعدون بها، فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتاب عبدي في عليين، وأعيدوا عبدي إلى الأرض، فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى، فتعاد روحه فيأتيه ملكان فيجلسانه، وفيه فيفسح له في قبره مد بصره. وفيه عند الحديث عن الكافر أيضا أن الملائكة تصعد بروحه فلا تفتح لها أبواب السماء، فيقول الله عز وجل للملائكة: اكتبوا كتاب عبدي في سجين في الأرض السفلى، فتطرح روحه طرحا، فتعاد روحه في جسده، ويأتيه ملكان فيجلسانه، وفيه يضيق عليه قبره حتى تختلف أضلاعه. وهذا صريح في أن الروح مع الجسد يلحقهما النعيم أو العذاب. هذه كلها أدلة، فمجموع هذه النصوص يدل على أن الروح تنعم مع البدن الذي في القبر أو تعذب، وإنها تنعم في الجنة وحدها. ومما ينبغي التنبيه عليه أن عذاب القبر هو عذاب البرزخ، فكل من مات وهو مستحق للعذاب نال نصيبه منه، إن لم يتجاوز الله تعالى عنه قبر أم لم يقبر. فلو أكلته السباع أو حرق حتى صار رمادا أو نسف في الهواء أو أغرق في البحر وصل إلى روحه وبدنه من العذاب ما يصل في المقبور أيضا. قاله ابن القيم رحمه الله تعالى ونقله عنه السفاريني في لوامع الأنوار، والله أعلم. فهذه كلها أدلة تثبت لنا يا إخوة أن الرجل في قبره إنما يقع عليه عذاب البدن والروح معا. وإذا تأملت قول الله تبارك وتعالى في القرآن وهو يقول سبحانه وبحمده: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. العلماء المفسرون قالوا غدوا وعشيا يعني في القبر، ويوم القيامة النار يوم القيامة.
كما ثبت أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير. النبي صلى الله عليه وسلم ماشي مع الصحابة كده فعلم مما أوحى الله إليه أو أنه سمع قبرين يعذبان، يعني اتنين في قبورهما بيتعذبوا في القبور. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة دول بيتعذبوا ومش بيتعذبوا في شيء من الكبائر، أما أحدهما فكان لا يستبرئ من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. احذر وخلي بالك من الاستبراء من البول. كذلك حبيبي في الله يا من تمشي بين الناس بالنميمة فأنت ممن يعذبون في قبورهم وممن ينالهم العذاب في القبر. ومنها ما ورد في صحيح مسلم أن هذه الأمة، يقصد أمة النبي صلى الله عليه وسلم، تبتلى في قبورها فلولا أن تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع. يعني النبي صلى الله عليه وسلم بيسمع الناس وهي تعذب في قبورها، فلولا أن احنا هندفن كان النبي صلى الله عليه وسلم يسمعنا أصوات الناس وهي تعذب في قبورها. سبحان الله العظيم. كذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير، بعد حضرتك ما بتنتهي من قراءة التشهد الأخير في الصلاة، تتعوذ بالله من أربع: تتعوذ بالله من عذاب جهنم، وتتعوذ بالله من عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال، إلى غير ذلك من الأحاديث الصحيحة الثابتة. وليعلم أن هذه الأحاديث بلغت حد التواتر، يعني خلاص ما فيش حد يستطيع أن هو يطعن فيها بضعف أو بوضع أو بكذب. وأن من لم يؤمن بما دلت عليه من إثبات عذاب القبر فهو على خطر عظيم. يعني مثلا بعض الناس يقولون مين اللي قال كده؟ ومين اللي قال إن في عذاب في القبر وما فيش الكلام ده؟ يا أخوانا هناك أحاديث ثابتة في الصحيحين وغيرهما، وهناك آيات صريحة في هذا الأمر، فلا ينبغي أن تنكر معلوما من الدين بالضرورة جاء به ربنا عز وجل وجاءت به سنة نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وقد تواترت الأخبار، تواترت يعني كثيرة جدا، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثبوت عذاب القبر ونعيمه لمن كان لذلك أهلا، وسؤال الملكين فيجب اعتقاد ذلك والإيمان به. يعني حضرتك مطلوب منك أن أنت تقول أنا مؤمن بعذاب القبر وثبوته في القرآن والسنة، ولا نتكلم عن كيفيته. ما تسألش بقى أنت إيه ربنا هيعذبنا إزاي، طب هينعمنا إزاي. هذه أشياء لم نرها ولم نعرفها، إذ ليس للعقل وقوف على كيفيته لكونه لا عهد له به في هذه الدار. ما حدش شرح لك علشان تعرف. والشرع لا يأتي بما تحيله العقول، ولكن قد يأتي بما تحار فيه العقول. شيء ما تعرفوش بتسمع عنه بس المشايخ بيقول لك عليه وتقرأه في الكتب لكن لم تره من قبل. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى في كتابه أهوال القبور، قال: وقد تواترت الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في عذاب القبر، ففي الصحيحين عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن عذاب القبر قال: نعم عذاب القبر حق. فهذا دليل قطعي. سبحان الله العظيم. بعد هذه الأدلة الصحيحة الثابتة كلها، في بعض الناس للأسف الشديد ينكرون عذاب القبر وليس معهم دليل واحد على عدم ثبوت عذاب القبر. سبحان الله العظيم. فهذا أمر ينبغي على المسلمين أن يؤمنوا به وأن يعتقدوه جيدا، ما ثبت في القرآن والسنة عن عذاب القبر وثبوته. يقع على الروح والجسد وتنعم الروح والجسد. لأن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول إن الميت في قبره يضرب بمطرقة من حديد على رأسه، يضرب. فالكلام واضح. إذا كنت حضرتك بقى تكذب القرآن وتكذب السنة،
فهذا أمر آخر، يعني لك حكم آخر. أما إن كنت منكرا على جهل فينبغي عليك أن تتعلم وأن تسأل أهل العلم يدلوك بالأحاديث الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأقوال ونقولات الصحابة عما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في عذاب القبر. والأدلة أيضا كثيرة لا يتسع المقام لذكرها، فنسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة، وأن يجعلنا وإياكم من المؤمنين المصدقين لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من الصادقين، اللهم آمين آمين. وجزاكم الله خيرا، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.